كملت تصوير انت؟ سد. يلا. حبيبي، جيب ماكو هدايا، جيب. هاي. جيب، ماكو هدايا. ليش ما تتحدى النمور؟ لك عيني، بس نمور احنا. لا، النمور للملابس ياتم. قطيني، خلنا نروح اتحداهم. عليكم السلام. هذا هياته بالسيدية، لك لقيته. هلي هلي هلي، خلنا اطب اتحداه. قالوا مديرهم قاعد بهذا الطابق هنا، يمكن هو. مراحل. احنا النمور وانت النمور، اليوم جينا نتحداكم. احنا راح نعطي هاي السماعة الاسرع زبون، انت ايش راح تطلب؟ انا عندي تنسيقه كاملة حلو. للزبون، واضافه لهذا راح نعطيه شغله ثانيه، ساعة ينسقها ويا اللبسه اللي راح يختار. اليك حتى ال story بعد ما خلصوا. تعال شوف الهدايا، تعال. على كيفك يا، بس على كيفك. كيف؟ ويا، خلي هو، لا. هيك. خلي هو. هيك. تقول يا الله. هي فرصه. اختار اللي يعجبك. ناخذ هذا السيت، صار له تنسيق، عاد وصيته شو المحل. لا لا، زين زين، ما هي الف الهدايا. عافية. okay، هدايا، يلا. زين، اسمع. عسل. امشي. انا راح اخذ ذني الغراض. يلا امشي. وين ايش يصير فيه؟ صار لنا. مصدوم. لا لا لا، ما يصير. عمري، حياك الله. هاي بالعافية. جنطه، خذها بالعافيه. لا، هاي جنطه لي نمور. والنمور. الالبسة. اقول لك قالوا متمشكل وين النمور مال سيدي؟ هاي انت طبيت الموضوع، هذا ما ينحل، والمعاقب راح يطب لهم واللحين طاق. اسمع عيسى. ما يقدر انه حجي مسوي عروض تكسر السيديه كلها. روح.